السن ليه علاقة بالشخير؟ يعني في ناس ممكن تكون في شبابها ما عندهاش المشكلة دي، لما كبرت حصل لها. السن عامل؟ اكيد احد العوامل طبعا ان السن مع الوقت بيحصل ترهل في كل عضلات الجسم العاديه يعني، وبالتالي منها جزء العضلات سقف الحلق وعضلات الفم والكلام ده كله. لكن برضو مع السن يعني السمنه مع السن الكبير كمان اسوأ مع يعني لما يكون شخص كبير وعنده سمنة تبقى المشكلة يعني عنده كل أكبر. العوامل بتؤدي اكبر في المشكله واكبر في العلاج وفي التشخيص، لانه بيبقى انت صعبت عليا الامور جدا يعني، ما اعطتنيش فرصه ان احنا نديك طيب هل ده ليه علاقة بالعامل الوراثي؟ يعني الشخير ده ممكن يكون وراثة مثلا؟ في جزء بسيط وراثي اللي هو الترهلات العضلات، وطبعا الجزء الحساسيه اللي موجوده في الانف ده كلها عوامل وراثيه يعني طبعا. بس نسبه الوراثه مش كبيره قد مثلا السمنه والتدخين والعادات السيئه يعني في المشاريب. طيب. الكحوليات ليها دور برضه، ليها فعلا؟ دور كبير جدا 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 يعني طبعا. بتؤدي الكحوليات، الناس اللي بيشخروا ناتج عن الكحوليات عاده بيؤدي الى السكر من النوع التاني ده للي بيشربوا كحوليات بشكل منتظم؟ بصورة منتظمة.